منور خونا منور، c'est un plaisir. منور خويا. ولا شحال من خطره نقول نجي عند خويا، اليوم جات l'occasion. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على النبي الحبيب. خوتي حبيبي تاوعي، مرحبا بكم toujours عند منور pêcherie 90 طريق معسكر، en face la maison ايريس. إيريس. راه في طريق معسكر، راه باين. ال numéro تاعنا راه كاين في la page، اللي يبغي يستفسر اي حاجة. هاي la page تاعهم، دوك نديرها لكم، دوك ندير لكم في la vidéo. ال numéro تاعنا اللي هو 06 74 26 39 06. Bon، غادي نولوا للصوالح اللي عندنا، الماكلة اللي عندنا كاع غادي نلونسيكم. عندنا سردينه 40 mille، عندنا كفته تاع السردين ب la sauce 35 mille، وعندنا les plats mélange individuel 140 mille فيهم كلشي، وعندنا les plats familial، عندنا ثلاثة راهم promotion، كاين 3000، 3500، 4500. Bon، هذه من جهة les prix. عندنا الحوت اللي راه عندنا disponible pour le moment، malgré الحية راها شوية قليله و mauvais temps toujours هذا العام وكاع، mais الحمد لله. على حسب l'arrivage. راه عندنا rouget، crevettes، calamar، sole و bacalao. Plat mélange مقلوب قليب، زعما ماشي نهضر. كيما اللي كليته هذاك تاع deux personnes. انا نقول لك غير تاع une personne و 140 mille باش ما تاكلوش الخبز، ضربوا غير الحوت. عندنا la soupe de poisson 25، عندنا soupe هبال، كانوا يهضروا في la soupe تاعنا، كل واحد قاعد يهضر وكاع. ماذا بيا اللي يجي سي انا داير حاجة واحد ثاني اللي ما تعجبش يلقى اي défaut من عندي باطل ما نخلصش. عندنا البوله تاع كروفات ثاني 25 mille. وعندنا عجبني كروفات، اسمح لي قطعتك عبرتك، بوراك عجبني بزاف. اي الحمد لله. والله صدقوني اللي عجبني زعما بزاف c'était البوراك، ما نهضرش على الحوت، حوت باين، بصح البوراك خويا اي وجاك السيجار مش كاع تاع تحسب سيجار تاع كوبا خويا. خدمة كيما هكا طويل، هذا في pêcherie دي 40 mille، انا دايرها غير 25 mille. نيشان. L'essentiel، مرحبا بكم كاع، انا راني في سيدي بالعباس، طريق معسكر، en face la maison. هاي باينة، شوف هاي طريق معسكر، ها وين يبيعوا الدجاج. السلام عليكم، كرك خوتي غير لاباس، ها باين هاي la maison ايريس en face ليهم. راني في وسط صحاب الدجاج، normalement راني باين. عندكم منور، تقلش تفحشش، اللي عنده ياكل اللي ما عندهش ياكل، مرحبا بكم كاع. كاينه حاجة واحدة اخرى، حنا رانا دايرين واحد المسابقة، اللي عنده اكبر partage plat mélange gratuit من عند la maison. حنا عندنا واحد système في جوجل كروم، نشوفوا اللي عنده اكبر partage في les groupes، في ال commentaires اللي جامو كاع. في la page تاع في la page تاع pêcherie 90، pêcherie 90، راها باينة، عنده plat mélange gratuit من عند la maison. ومرحبا بكم عند خوكم وعند ولد بلادكم، هذه ناكد لكم عليها، parce que علاه تاكل في بلاصة واحدة اخرى، انا مانيش نهضر في les pêcheries الاخرين اللي عند البحر، وتاكل عندي زيادة في ولد بلادك. En plus de ça ما نبقاش نغشك وما نبقاش ندير لك حاجة ماشي شابه، parce que انا كل يوم نشوفك. كلش frais واه. كلش fraîche كاع عندي انا، شغل نتهلا شوالا، كل واحد يدير تجربه يجي ياكل. تجي ارواح، ما خسرت والو انت تشوف. انا ما نشتكي على روحي ولا الطياب تاعي ولا la main تاعي، ما نهضرش الهضرة. مرحبا بكم كاع وتحية لكم كاع، وكثروا les j'aime، les commentaires. اي جم جم له. والحوت تاع تموشنت. بني صاف. بني صاف، surtout السردينه تاع بني صاف c'est la meilleure. انا ضربت الحوت، ضربت تاع مستغالي تاع وهران، شابه شابه. السردينه فيها شحال من نوع. انت تعرف كيما هذه اللي راها رخيصة، كاين يحسب سردينه كاع كيف، حنا نخدموا غير véritable. ال véritable مازال ما طاحش، 150، 140. 140. فاهمني؟ شو كاين اللي كيجيو يحسب كيما هذه تاع 70 و80 وكاع، ماشي كيف كيف. Parce que انا كون نجيب هذه السلعة هذه نبيعها على 20 mille الكبار. فاهم صاحبي؟ وخانه. انا نخدموا غير véritable، باه كي تاكل تعاود تولي عندي البنه عندي وطيبها في دارك، ماشي كيف كيف. وهذه هي، مرحبا بكم خويا منور، الله يعطيك الصحة. وانت ثاني شرفنا. مرحبا بكم عند خونا منور، وعلى بالكم حسن الاستقبال وحيه نقية. اروحوا وحدكم تيستو طريق معسكر، يجي في قلبها الحوت في بلعباس هنايا، اروح عند خونا منور ديروا petit test كيما درت انا اليوم، جيت فطرت، وان شاء الله ماشي غير هذه الاولى، المرة الجاية كذلك نجيب الزوجة وكلشي، نعاودوا نجيو هنا نجيب الدار. كاينه salle familiale ياكلوا الناس تما، راه كاين نساء وكلشي، ما نبقاش نفيلميكم. هذه هي خويا، الله يجازيك، c'est un plaisir، بارك الله فيك. الله يحفظكم. صحيت les DZ ها البوراك دوك السقسو شافيه على soupe de poisson، ها اللي بغيت نسقسي بوراك شافيه. بوراك فيه كروفات. كروفات. وفيه escalope. سكالوب، هيا très bien، صحيت. هيا بسم الله، رانا في la pêcherie 90، دوموندينا une soupe de poisson، دوموندينا بوراك باش نبدو، وراه يوجدنا في mélange، plat mélange. بسم الله. دير لك لها المغني هذا. باش تمشى له في العروق، راك فاهم. بوراكه كبيرة وحده سيليكتو. والله لا كبيرة اخويا، إيه طويلة هذه، إيه طويلة هذه. شي كملها يا خويا، الله يحفظك. هاي سلم، بسم الله. الله يوليها. وهذا ال plat تاعنا حضر، دوك نوريكم ال mélange. شوف ال mélange فيه calamar، crevettes، rouget، merlan و la sole ال turbot يقولوا لها هذه. OK بسم الله وما شاء الله. يا درا les DZ. Plat كيما هاك يدير 140 mille. OK soupe de poisson 35 mille. بورك والله aucune idée. بورك شباب. واعر واعر بورك واعر والله لا معمره بالكروفات. شوف وفرماج. هذا نشدوه منا ونقدمو ال plat تاعنا. شوف مسيبعات، شوف يا درا سليطة، merlan، calamar، crevettes، la sole، rouget، على القدر الواعرة. زيدو قارص، انا غير قارص انا. با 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 با. حامية محاينة. جاب لنا القارص. Normalement خبز زعما ناكلش plat كيما هكا، زعما ناكلش خبز. شوف ال rouget. Rouget de roche. تاك حلو ال rouget. كل ال rouget باش تبوجي. حلو حلو ال rouget. تشربو دروك شوية. Voilà. كاع ما فيهاش الشوك هادو، كاين كاع الشوك. شبعة يا خويا، هاي بقات السلايطة. Les DZ هنا مازال رانا في طريق معسكر. طريق معسكر معروفة بال électroménager كما راكم تشوفوا، حوالي تاع ال électroménager، ومعروفة في ال côté اللي من هي معروفة ب les restaurants كيما وين فطرنا عند خونا كيشري 90 صحيح خايف. لا ما عندهمش كابس، غادي نضربو ماكسويل. خونا ناس ملاح منور والله العظيم ما شاء الله. ونقول لكم حاجة، ال plat اللي كليته عند خونا منور c'est pour deux personnes. نعم هو دايرها غير pour une personne. والله لا زوج تاع ناس ياكلوا فيه normal. والبوراك خويا ماش خاص نحكي لكم، والله لا عجبني بزاف. بوراك خويا في الشباب كان معمر بالكروفات، مفرمج، مستيكي، فيه الدجاج. ها كان حامي، كان يبان لك السيجار تاع كوبا. والله العظيم والله لا يرغى على كوبا، راك فاهم. في قلبي نزور كوبا كاش ما نهار ان شاء الله. فيها les anciennes voitures، رشقه شابه كوبا، فيها la musique. تاع كوبا. كوبا راك فيدال كاسترو راك. بسم الله. اوه خضر ولدي، قطعه قاطعه يا معايا. غادي نتقهووا في خاطرنا. هاد القهوة jamais ريحت فيها، c'est la première fois. صاي بديت ننعس على بالك، نعسني الحوت فيه plein vitamines. والله لا انا بديت ننعس وال batterie بغات تطيح، غادي تطيح وانا نقول تاع التليفون وانا بديت ننعس. باقي لي دروك نروح نخلص الموبيليس، نخلصوا الانترنت. يا نخلص موبيليس نخلص نجمه. خلصوا موبيليس، غادي ندير موبيليس 2000 دينار تاع 20. et après نفوت ندي توفيق من عند جداته وندخل للدار ما نخرجش. اش قلتوا عليها؟ ها ندخل للدار والله ماني خارج. وغواني واحد المقروط على بالكم طريق معسكر هنا كانوا عادي يبيع الزلابيه ولا القاضي الحلويات هادو تاع السكر. وبغيت ندي عاود قلت لا سكر بزاف، راني j'ai trop abusé. Je préfère ندخل للدار نضرب فيها تفاحة ولا زوج تفاحات بزاف عليا. داك التفاح داك الشباب هذاك اللي شريته تاع tout à l'heure، داك الاخضر هذاك على بالك هذاك فيه plein vitamines، هذاك التفاح الاخضر هذا قليل اللي يعرف له هذا والله. Donc غادي نفوتو هنا لريد كومبيطا عند موبيليس نفليكسو، et après نفوت ندي توفيق، نقدر طاكسي نجيبو توفيق à la maison وندخل للدار المنزلي. هذه هي بغيت نبارطاجي معكم اليوم قصره اليوم في مدينة سيدي بلعباس، اليوم fin semaine، اليوم رانا le 26 يوم الخميس. ومرحبا بكم عند خونا منور la pêcherie 90. اروحوا ضربوا الحوت خويا اللي بغى الحوت frais وتاع بني صاف، وعندها la sardine، سردينه غير ب 40000 40000 la véritable sardine ب 40، تضرب فيها وحده وحده بوراك وقدا بوراكه، بوراكه صافي بوراكه وحده فيها زوج بوراكات، وضرب فيها une soupe de poisson و plat تاع سردين، روح تخلص خويا. واللي يبغي الكروفات يضرب كروفات وحدها، واللي يبغي كالامار يضرب كالامار وحدها، و ça dépend على حساب le rivage راك فاهم. En tout cas يبيع الحوت frais، عندها غير حوت frais كل نهار، وعندها حوت على حساب راك تعرف. المهم فايده حاصل لي ديزاد خليكم، ولا مازال نزيد نديكم معايا، تروحوا معايا لرود بومبيطا centre-ville، من تما خليكم tranquille. OK هيا كل تحياتي والتقدير اليكم، ونتلاقوا في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. السلام عليكم، تشاو تشاو، السلام عليكم.